كما راكم تشوفوا قلعت شوية تاع كرموس، بصح ناقص شوية، مش طايب بزاف. طيبو نديرو حلو شوية، ناقص طياب، ناقص طياب، بصح نخدموه ونديرو معجون. بعد اللي نحيتو القشور ونقيتو في اناء، ندير عليه نص تاع كاس تاع السكر، على نار ناقصه. هذا الزبود نحهم باه ما يخسروليش المعجون تاعي، لازم نحو هذا الزبود. ما نديرو لا مواد حافظه لا والو، نخلوه كيما هكا ونديروه في السكريات تاع السياج باه يبقى مده طويلة. هذا راه معجون تاع المشماش راني دايرته هنا. ماش جففتو يبستو، ومن بعد راني راح درتو الملح ونفور فيه، ومن بعد كي نفورو بالملح نديرو يبس ينشف مليح مليح مده 3 ايام، ومن بعد دسو مده حتى العام عامين ما يخسرش. من بعد نفورو، راني درتو الملح. نشارك معكم التفاح. هذا تفاح قلعته من البلاد شوية حامض، كي يولي الريح يطيحوا الريح من الشجرة. دروك ندير معاكم طاجين تاع الحلو، وهذا خوخ. شوف الخوخ في اللؤلؤ ما خلاهش كاع ينقب فيه. ما يكحليش، نعصر عليه كاع الليل. رميت عليه عود تاع قرفه ونص مغرف تاع كركم، ودرت عليه الزبيب ونخليه يطيب.